يجي يوم الأسد من الكهف يطلع. لا شفنا مدارس، لا سكن به خيره، لا صحة اكو، لا مشتغل مصنع، لا سد انبنى، لا نازل الدولار، لا قام الوطن مثل الدول يزرع. يجي يوم الحكم لابن الصدر يرجع، ومن الغاث الحق ناخذه مربع، ونعلق صور بمدخل الخضراء وهي وشيبها براس الجسر تلمع. يجي يوم الحكومة تصير للتيار، يجي يوم ونرد فوقها نتربع، ونحاسبكم عليهن وحدة وحدة، ويبدأ حسابنا من الأبرة للمصنع. وبعد ماكو سكن وبيوت بالخضراء، كل من يلم روحه لبيتهم يرجع. وبعد ماكو الشعب قاعد ببيت ايجار، وعلى دجله القطع للساسه تتوزع. وبعد ماكو مناصب.